ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. طبعا بقالي كتير قوي ما بصورش فيديوهات. كان نفسي اعمل دخله دراميه كده، بما اني بقالي 10 شهور تقريبا ما بصورش، مع اني اخر مره كنت قايل لكم ان انا هنزل فيديو كل اسبوع. فانا المره دي مش هقول لكم حاجه، ولكن هقول لكم ان انا ان شاء الله رجعت اليوتيوب تاني. في بس مشكله في كاميرا الموبايل هصلحها وارجع تاني. قبل ما نبدا الحلقه بتاعتنا النهارده ندعي لاخواننا في فلسطين، ربنا ينصرهم ان شاء الله. واحب افكركم اننا مقاطعين، بما اني دلوقتي بصور يوم الوقفه وبكره عيد الفطر ان شاء الله، فكل سنه وانتم طيبين وكل الامه الاسلاميه بخير ان شاء الله. الفيديو بقى هينزل امتى مش عارف، على حسب ما تشوف الفيديو، بس كل سنه وانتم طيب. يمكن ينزل النهارده، ينزل بكره، ينزل بعد العيد، مش عارف. وتسال فيديو النهارده عن ايه، فانت المفروض عارف، لاني لحد الان انا مش عارف انا هعمل ايه. فيلا بينا. مبدئيا كده انا عاوز اوريك الحاجه. في هنا كركبه، ده اصلا بقى فاضي دلوقتي، تمام. وفي هنا عنكبوت سالمون بينك محتاج يتعمل له البيت بتاعه. في عنكبوت هنا محتاج برضه نغير له البيت، ممكن ننقله هنا، والعنكبوت ده ممكن ننقله هنا، وفي عنكبوت تاني ممكن يجي هنا. ففي لفه كبيره قوي هتحصل في العناكب، كذا عنكبوت عاوز نغير له البيت بتاعه. بصوا هنا، عاوز اوريكم ده. بص الجمال. حد عارف النوع؟ ده البويسيروثيريا ريجاليس او الانديان اورنامنتال، من الانواع السامه جدا، وموطنه الاساسي هو الهند. هنا الاوتي ما علينا، تمام. وفي هنا برضه شويه كركبه، لان احنا هنعمل كل ده هنا لازم نروق الكركبه دي. مش عارف ايه اللي جاب ده كله هنا، تقريبا كان فيهم ميل ورم. مفيش مكان، مش عارف. طب هروق المكان وارجع لكم. انا روقت المكان نص نص كده، يا دوب نقدر نعمل الحاجات اللي احنا هنعملها، وبعدين ابقى اروق انا بقى ايه على رواقه بعدين. انا مش عارف ليه ما روقتش قبل ما اصور، بس انا قلت ايه، بما اني هعرف اصور دلوقتي اصور عشان ما اكسلش، لان كل ما اكسل باجل يوم ورا يوم ورا يوم. ف يلا بينا. مبدئيا كده هنجيب العلبه دي، وهي دي اللي هنحط فيها عنكبوت السالمون بينك. بس خليني اجيب الستاند ده اهو، تمام، عشان اثبت عليه الكاميرا، ونشوف بقى ايه احنا هنعمل في الحوار ده. قبل اي حاجه خلينا ننضف العلبه كويس من اي حاجه جواها، وبعدين نحط كميه كافيه من الكوكوبيت ونفردها كويس. والكوكوبيت ده عباره عن تربه عادي للاحتفاظ بالرطوبه، لان العناكب بتحتاج رطوبه. بعدين يجي دور المخبأ، ومن الحاجات المهمه جدا في بيت العنكبوت. ثم نيجي بقى بطبق الميه، لان العناكب بتشرب عادي، اوعى تنسى تحطه. ويلا بينا بقى نحط الكتكوته بتاعتنا في البيت بتاعها. بص عليها كده، ما شاء الله جميله ازاي. ولكن بقى هتحب ترخم عليا وتشبط في دراعي ومش راضيه تنزل. دي بقى من نوع برازيليان سالمون بينك بيرد ايتر، والاسم العلمي لاسيدورا براهيبانا. نوع عملاق جدا من العناكب، لانه رابع اكبر نوع في العالم، ولكن سمه ضعيف جدا على البشر، فمفيش اي خوف منه، ومناسب جدا للمبتدئين. ده كده البيت بتاعها مؤقتا لحد ما اعمل لها حوض حلو شويه. وخلصنا البيت بتاع السالمون بينك، دلوقتي هندخل على البيت بتاع الريد اند وايت، واللي هي في العلبه دي. ده هيبقى البيت بتاعها، ولكن محتاج يتجدد، فهنطلع كل اللي فيه عشان نرمي حاجات وننضف حاجات ونروق الدنيا كده. وغسلت الحوض وغسلت الزرع الصناعي ونضفت المخبأ، ويلا بينا. ويلا بقى نحط الكوكوبيت ونوزعه كويس، ونركب المخبأ في ركن ونظبطه، ونحط لمسات الجمال بالزرع الصناعي وبأشكال مختلفة ونوزعه صح. في المرحلة دي اعتبر نفسك مهندس ديكور عشان تطلع بيت العنكبوت بشكل رايق زي ما انت شايف كده. وما ننساش خالص طبق المية، لانه مهم جدا للعنكبوت. دي بقى السفاحة بتاعتنا من نوع ريد اند وايت، واظن واضح قوي هي شرسة قد ايه. ندخلها الكاتش كاب بالراحة، وبص على الجمال ده والالوان بتاعتها، ويلا نحطها في بيتها الجديد بكل هدوء. برازيليان ريد اند وايت، واسمها العلمي ناندو كروماتوس، من الانواع الجميلة المناسبة للمبتدئين، رغم انها اوقات بتكون اجريسيف شوية. نقفل الانكلوجر بقى وكده تمام قوي. وده البيت القديم محتاج انه يتجدد، فهنضف كده واحط ديكور بسيط عشان يستقبل العنكبوت الجديد. واللي جوه هنا هو ولد من نوع ريد اند وايت برضه، ويلا ندخله الكاتش كاب عشان ننقله. وزي البنوته اللي قبله نزل البيت بهدوء وما تعبناش معاه خالص. ده البيت بتاعه، ويلا ندخل على اللي بعده.
والعلبة دي كده جاهزة للي جاي. جوه هنا عنكبوت غريب جدا وهو الستريت هورنت بابون، وهو عنكبوت عنده قرون حقيقية. ولو مش مصدقني شوف الصورة دي لما يبلغ. شايف القرن عامل ازاي؟ العنكبوت ده شقي جدا وهيغلبني معاه، ودي مشكلة اني اكون بصور لنفسي يا جماعة، مش عارف اركز في حاجة واحدة. حتى العنكبوت عاوز يهرب مش عارف الاحق عليه. حتى بص هرب فين. ودي بقى الكارثة، وعشان كل تصوير بيحصل لي مصيبة، فبص بقى اللي حصل. رجل العنكبوت اتكسرت واتجرحت، وده بسبب ان اوفر فيدنج وبري مولد. هو اصلا بيتحرك بالعافيه، دي خطر جدا، فلازم اوقف النزيف بنشا، وده عشان العنكبوت من جوه مليان بسوائل، ولو نزف هيفضل ينزف لحد ما يموت. فالنشا بيوقف عمليه النزيف دي وبيحافظ على العنكبوت ان هو يقدر يكمل بعدين. ده يعلمنا حاجه يا شباب، ان العنكبوت لما يكون بري مولد او اوفر فيدنج واكل كتير اوعى تيجي جنبه، لان الحمد لله ربنا ستر وان هي جت في رجل العنكبوت، وان بطن العنكبوت نفسها الابدومن ما فرقعش. ممكن في حركه زي دي الابدومن نفسه يفرقع، فالحمد لله ان هي جت على قد كده وربنا يستر عليه، عشان بجد انا هزعل جدا لو حصل له اي حاجه. انا بشارك معاكم غلطاتي، اي حد ممكن يغلط في اي حاجه. اي حاجه هعملها هوريها لكم صح او غلط، والغلط اقول لكم غلط علشان ما تعملوهوش. كده يبقى معانا هنا العنكبوت الهورنت اللي حصل معاه المشكله، وهنا البنت الريد اند وايت، وده الولد. والسالمون بينك حطيتها فوق هنا لان زي ما قلت ان الانكلوجر ده مؤقت، يعني مش هيبقى دايم ليها، لان باذن الله هعمل لها انكلوجر كبار زي الحاجات دي. وهنا عندنا اصلا او بي تي، بس هي جوه الجحر بتاعها، مش عارف شايفين رجلها ولا لا، بس مش هطلعها دلوقتي. النهارده خلص لحد كده، واتمنى ان انت تكون استفدت باي معلومه ولو صغيره من الفيديو ده، وتكون استمتعت. اهم حاجه نعمل الفيديو ده عشان تستمتع وانت بتتعلم. مش عارف هل لاحظتوا ولا لا ان انا ما عنديش زواحف دلوقتي، وكل اللي عندي هي عناكب ومفصليات، ولكن في منهم كتير قوي ان شاء الله يكفوا فيديوهات كتير الفتره الجايه. فلو انت مش عامل سبسكرايب اعمل لي سبسكرايب. ما تنساش الانستجرام او تيك توك او اي منصه هتلاقيني موجود عليها ان شاء الله، بقدم فيديوهات واعمل حاجات جامده جدا. بالنسبه للزواحف انا مش ناسيها، باذن الله يبقى في فيديوهات زواحف قريب، لاني ناوي ارجع للزواحف تاني، ولكن دعواتكم. وكان معاك ادم هاني، خبير في الحياه البريه، وسلام.